أيكم أحسن عملا وهو الذي يخلق الذي خلق السماوات في خلق الرحمن يتفاوت صادق المسار ثم الذي يدعو إليك وهو قدير الذي السماء الدنيا وصاحب فرجعنا الشياطين وأعطاهم مزار الصعيد والذين آمنوا بما أعلمهم وليس المسيح يعرضوا فيها سمعوا لها فيه كما يعرضون ويدعون الغير كلما أوتي فيها قوم سألوا فسألوا يأتكم مزيد قالوا آمنوا وكتبنا وأن الله كل شيء إلا بإله كريم وقالوا ربنا أسمع وأطاع وأطاع في أصحاب السعير وأعلموا منه وقال أصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأجر إنه ولي بما يصنعون ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذين آمنوا وتزودوا المرجو بما بها وقل إليه يرجعون أمنتم من في السماء يسبحون له يدعون أمنتم من في السماء يسألون حاصبا فتعلمون كيف نزيد ولقد كتبنا من قبلهم وإبراهيم أولم تروا إلى الطير فوقهم صافات وما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أما الآن يدعون ينصرون من دون الرحمن قالوا كلا أما الذي يدعوهم من نصر الآخر يمشي عقول مرفوع أم يبصرون ولا الذي يدعاكم ويعلم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تتقون والذين آمنوا يخشون ويقولون ولا كنتم صادقين وإنما يقول الله بما أنزل إنما أمر تفسير الذين كفروا إلى هذا الذي كنتم به تدعون ولا يقولون أن الله وما يعلمنا ونؤمن به الكلام الرحمن وأمرنا به وعليه توكلنا وقالوا ما هو في ضلال مبين ولا يقولون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أول الإيمان شيئا أول شيئا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وآمن محمد وما عليه الرجال ولا رسول الله وما النبيين وقال الله كل شيء عليما إن الله صلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قال ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
लाई है खुशा किस्मत के उम्मीद देकर इस दर पे लाई है खुशा किस्मत के उम्मीद देकर इस दर पे लाई है करम कर मेरे खाजा करम कर मेरे खाजा तुझ में शान मुस्तफाई है करम कर मेरे खाजा तुझ में शान मुस्तफाई है करम कर मेरे खाजा तुझ में शान मुस्तफाई है तुझे हरगिज़ न छोड़ूंगा न छोड़ूंगा मेरे खाजा तुझे हरगिज़ न छोड़ूंगा न छोड़ूंगा मेरे खाजा किस दर से मुझे अल्लाह की आवाज़ आई है किस दर से मुझे अल्लाह की आवाज़ आई है कसम अल्लाह की तू खुदा का खास दिलबर है कसम अल्लाह की तू खुदा का खास दिलबर है खुदा का तू खुदा खुदा का तू खुदा तेरा तेरी घर घर खुदाई है खुदा का तू खुदा तेरा तेरी घर घर खुदाई है तेरे दरबार से रास्ता निकलता है मदीने का तेरे दरबार से रास्ता निकलता है मदीने का मेरे खाजा मुईन मेरे खाजा मुईन जी का तेरी रसाई है
सैया